السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا لاباس، اموركم هانيه، صحتكم بخير. جيت نشارك معكم وصفات الكاطو اللي درتهم لهذا العيد ان شاء الله. توكلت على ربي وبديت ب une pâte تاع الصابلي اللي نديرها انا في وصفاتي كامل. جبت 250 غرام تاع الزبده، زدت معاهم كاس سكر، زوج بيضات وثلاث مغارف زيت، نشا على قد ما تكترو كترو مليح، ودرت النشا وقعدت نلمها البنات بالفارينه هنا حتى تتلم لي la pâte. ومن بعد لازم العجينة تجيكم طرية، يعني ما تكتروش الفارينه، هكذا رايح يجيكم الكاطو تاعكم يابس. انا شكلت la pâte تاعي هذه جات ما شاء الله، ومن بعد رحت المرحلة تاع اني نشكلها. انا هنا حبيت ندير في السينيات هذوما، ها هم وجدتهم هنايا في البلاطو وقعدت نعمر فيهم. كي كملتهم خلاص درت هكذا بالفرشيطه ولا cure-dent، l'essentiel باش la pâte ما تطلع لكمش، يعني ما تخسر لكمش. ومن بعد طابو صراحة يتنحاو بسهوله. شوفوا الطريقة انا تاعي هكذا، وما درت يعني لا زبدة لا فرينه لا والو، ندير direct تاع les moules وتتنحالي. بعد ما كملتهم البنات شوفوا 250 غرام تاع الزبدة جابت لي الله يبارك 52 حبه. رحت انا هنايا في الليل درت الكراميل، جبت كاس تاع السكر مع زوج كيسان حليب، يعني حتى يذوب هذا السكر نزيد زوج كيسان حليب مع مغرف تاع النشا، ونقعد هكذا نحرك حتى يعقد. من بعد ما نحيه على النار نزيد له مغرف تاع السكر، عفوا تاع الزبدة و la vanille، هكذا يكون واجد. انا البنات غطيته حطيته في البالكو يبرد. الصباح كي نضت هاكو تشوفوا عمرت الصينيات تاعي هذوما، وجيت ندير في الحبيبات هادو تاع الجوز. تقدروا تخليوهم simples، يعني اي حاجة واش يخطر في بالك البنات ديروها، الشيء اللي يتوفر عندنا نديروه، l'essentiel نديرو الفال تاع العيد وهذا مكان. ومن بعد البنات انا رحت باش نكلاصيهم، استعملت الشوكولاتة هذا البنات وزدت نفس la pâte عاودتها، فقط درت خميره تاع الكاطو ودرت هكذا حبيبات تاع الصابلي هاكو تشوفوا. ومن بعد البنات نظرا لضيق الوقت انا عندي مع التربية والله ماني نقعد، لصقتهم غير بال chocolat à tartiner هكذايا. جبت الشوكولا دادا ذوبتها، بديت بهم هادو الاولين، زدت 250 غرام تاع الزبدة جابت لي وقيله 60 حبه من هذا النوع تاع الصابلي. وزدت جيت كلاصيت الصينية تاعي، شوفوا الله يبارك كيفاه. من بعد كي جمدت هذه الشوكولا زدت درت des rosaces. بالنسبة للصابلي درت هكذا السكر diamant، هذاك السكر جيود normalement يقولوا له، درت هكذا décor simple خلاص. l'essentiel البنات هادو هما النوعين تاع الكاطو اللي درتهم انا. الا كان عجبكم الفيديو ما تنساوش like واشتراك باش تكبر عائلتنا، والسلام عليكم.